السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ويلقاكم هذا الفيديو بالصحه والسلامه وطول العمر. بالنسبه اليوم ان شاء الله غندير لكم بسيطلات صغار ساهلين وفي المتناول الجميع ان شاء الله. غنديرهم غير بالصدر ديال الدجاج مقطع هكا صغير. المهم غنبداو على بركه الله. غادي ناخذ واحد البصله، المهم على حسب، يا اما بصله كبيره يا اما جوج بصلات، على حسب الحشوه اللي غادي ديروا، على حسب الكميه ديال البسيطلات اللي غديروا. المهم درت هنا البصله مشلطه كيف كتلاحظوا معايا. غندير شويه ديال زيت المائده وشويه ديال الزيت البلديه، غندير شويه د الملح وغادي نديرو فوق النار حتى تشحر لينا ديك البصيله. هانتوما البنات بعد ما تشحرات ليا ديك البصيله شويه غنزيد هاد الفلافل الملونه اللي كتكون الوان. المهم الا ما متوفرش ديروا الفلفله اللي متوفره عندكم في الدار، واخا يكونوا غير واحد اللويين ماشي مشكل، المهم اللي عندكم في الدار استعملوه. صافي غنشطح هادشي مزيان. بعد ما تشحروا مزيان البنات غنزيد هذا الدجاج مقطعات صغار. دابا البنات بعد ما تشحر داك الدجاج غادي نزيدو شويه ديال الثومه بودره. الا ما متوفرش عندكم البنات استعملوا ضريس الثومه، غير حيدوا ليه داك الوسطاني ديالو حيت كيعطي الريحه بزاف على حسب دابا على حسب النظام، وتحكوها هذيك الساعه وتستعملوها ان شاء الله. المهم دابا درت الثومه بودره، غادي ندير شويه ديال الابزار على حسب الذوق كل واحد، شويه ديال القزبر يابس يكون مطحون، شويه د الخرقوم البلدي، شويه ديال السكنجبير مطحون نحط شويه صافي وغادي نحول. وبالنسبه للملح البنات على حسب الذوق ديالكم، حيت بالنسبه للملح حيت غادي نزيدو باقي شويه ديال الصوص الصوجا الا متوفره عندكم في الدار حيت هي مالحه، وغادي نزيدو الزيتون حتى هو مالح والحامض حتى هو شويه مالح. داكشي علاش كنديرو الملحه على حسب القياس ديالكم. صافي البنات بعد ما طفيت على داك الدجاج وداك البصله والفلفله ضفت شويه ديال الربيع كنقطع. دابا غادي نضيف ليها شويه د الحامض مسير مقطع هكا باللب ديالو بالقشره ديالو غير شويه، وشويه ديال الخيار مخلل اللي هو الكورنيشون هكا مقطع صغير. المهم الا متوفر عندكم الا متوفرش بلا ما ديروه. المهم عندي هنا شويه د الزيتون هكا خضر مقطع دوائر، صافي غادي نزيدهم هنايا. وغادي نزيد الشعريه صينيه البنات، راني رقدتها قبيله مع شويه د الماء سخون حتى ترطب وقطعتها وصفيتها. كنقطعوها هكا بالمقص ولا بالمص اللي متوفر. غادي نخلط هاد العناصر مزيان. المهم بالنسبه للشعريه الصينيه البنات استعملوا الشعريه ديال الرز. المهم غنوريكم اللي كنستعمل انايا. هذه هي البنات، هذه هي الشعريه ديال الارز، هذه هي الشعريه اللي زوينه بزاف. ها هو الشكل ديالها، نتمنى بان ليكم. انا درت غير جوج هاد الحشوه هادي
دوك جوج المربعات. صافي دابا غنزيد شويه ديال لاصوص الصوجا. بالنسبه لصوص الصوجا البنات الا متوفر عندكم، الا ما متوفرش في الدار ما كاينلاش، غير اختياري، حيت هي كتبنن شويه الحشوه ديال البسطيله. ممكن ندير شويه العسل بالذوق حيت حتى هي فيها الملوحه، وغادي نزيد شويه د عصير الحامض. صافي وغنخلط كلشي ونخليوها تبرد. الحشوه البنات بعد ما بردات ليا شويه غادي نزيد شويه ديال الفرماج المحكوك. المهم الا متوفر عندكم، الا ما متوفرش ديروا غير 3 د الفرماجات مثلثين. انا درت هنا الفرماج الاحمر والموتزاريلا. المهم الا ما متوفرش عندكم ديروا 3 د الفرماجات مثلثين وخلطوها مع هاد الحشوه، حيت اللي ما عندوش شي حاجه يعوضها بشي حاجه اخرى ماشي مشكل. على حسب هاد الظروف اللي كاينين دابا نستعملوا حاجه اقتصاديه وموجوده في الدار. صافي دابا نخليها باش نوجد الورقه ديالي. دابا البنات غنبداو بالعماره ديال نعمروا هكا البسطيلات. خديت واحد الطبيسيل، المهم الطبيسيل صغير ولا زلافه اللي بغيتو. كتاخذوا الورقه ديالكم كنديروها هكا على هذا الشكل، كنديروها فوق الطبسيل. الجهه الحرشه اللي كتكون من الداخل كناخذ شويه الزيت كندهنوها، غير الزيت البنات ما ديروش الزبده. صافي غناخذ الحشوه ديالنا بحال هكا. كناخذوا الفرماج ديال الساندويتش، كنحلوه وكنقطعوه على شكل مربعات. بالنسبه للفرماج هكا كنقطعوه على 4، كنقطعو على 4. كناخذوا واحد المربع هكا صغير كنحطوه هكا من الفوق فوق الحشوه بحال هكا كيف كتلاحظوا معايا. ما عرفتش واش كيبان لكم مزيان بحال هكا. صافي كناخذوا هاد الجوانب كنجمعوهم بحال هكا، بحال الا غادي نديرو شي هكا بحال شي صريره. كنجمعوه بحال الطريقه هذه. كيف كتلاحظوا معايا دابا غادي نشدوها من هنا فوق الحشوه هكا، غادي يبان لكم بحال الطريقه بحال هكا. وغادي ندوروها هكا من الوسط غير بشويه باش ما تقطعش لكم الورقه، غير هكا. صافي كنخليوه هنا هاد الجوانب نازلين بحال هاد الطريقه. كنحلوها غير بشويه ما تزيروهاش البنات، كنحلوها غير بشويه بحال هكا ما تزيروهاش بزاف باش ما تقطعش لكم الورقه. صافي كناخذوا هاد الجوانب كنديروهم من التحت، كنجمعوهم من التحت بحال هاد الطريقه هادي. كتجي على شكل ورده. كتمنى تبان لكم. ها هو الفرماج كيبان من هنا، غير الوسط ديالو اللي كيبان. كنتمنى يبان لكم مزيان بحال هكا. كتجي على شكل وريضات. صافي انا غنستفهم هكا في البلاطو. غندير لكم وحده اخرى، هي الورقه غنديرها هنا فوق الطبسيل وندهنوها بشويه الزيت كيف ما وريتكم في الاول.
غادي ندورها هكا شويه في الوسط، وغادي نحلو هاد الجوانب بحال هكا، وغادي نحلوها غير بشويه. كناخدو دوك الجوانب كننزلوهم لتحت، كنشدوهم هكا بصبعنا من التحت بحال هكا باش تشد لينا. غير بشويه، حيت على حسب الورقه، كاينه الورقه راه دغيا كتقطع، كاينه اللي مزيانه. راها ساهله البنات، ما فيهاش بزاف المراحل، راه غير كدوروها من الوسط، ودوك الجوانب كتحلوها بحال شكل ورده وتنزلوهم من التحت بحال هاد الطريقه، وداك الفرماج كيبان لينا من الوسط بحال هكا، كيجي زوين. صافي غنكمل انا بنفس الطريقه البنات، ما يكونش الفيديو طويل، ونتلاقى معكم ان شاء الله. دابا البنات راني ساليت البسيطلات ديالي كيف كتلاحظوا معايا، ها هما كملتهم كاملين. دابا درت السلوفان في البلاطو، عاد ستفتهم، عاد غطيته مزيان بالسلوفان. دابا حيت على حساب دابا الليل، انا غادي ندخلوهم للمجمد حتى الغدا ان شاء الله، وغادي نكمل لكم باش نطيبوهم ان شاء الله في الفران. المهم اللي بغى اللي دارهم وغادي يطيبهم في ديك الساعه، راه كديروهم في اللاطه ديالهم وكدهنوهم غير بشويه الزيت هكا من الفوق، غير بشويه الزيت، واللاطه تكون مدهونه بالزيت، ولا ديروا بابي سيفيغيزي وتطفوهم وتدهنوهم وتدخلوهم الفران يكون سخون مزيان، وتنقصوا العافيه. الفران يكون سخون مزيان ولكن تنقصوا العافيه وتخليهم حتى يطيبوا على خاطرهم، يتحمروا من التحت، عاد ديك الساعه نحمروهم من الفوق. المهم هذه هي الطريقه ديالي في بسيطلات على شكل ورده. غادي ندخلهم دابا انا المجمد، ونتلاقاو ان شاء الله غدا باش نطيبوهم ونقدموهم في الطبق التقديم ان شاء الله. الاحتفاظ ديالهم البنات كنديروهم بحال هذه الطريقه في الاحتفاظ ديالهم، وتخليهم في المجمد وقت ما بغيتوهم راه كتخرجوهم وطيبوهم ديك الساعه. هما البسيطلات ديالنا البنات راني حيدتهم من المجمد، قاصحين صافي، حطيتهم هكا فوق الورق السفيغيزي في اللاطه. دابا غادي ندهنهم بشويه الزيت، كندخلوهم هكا مجمدين، يكون الفران سخون مزيان. ملي كندخلوهم كنقصوا العافيه ونخليهم يطيبوا على خاطرهم حتى يتحمروا لينا. صافي غنكملوا في الدهين ديالهم وندخلوهم الفران ان شاء الله، ونتلاقى معكم ان شاء الله في الطبق التقديم. ها هما البسيطلات ديالنا البنات، ها هما كيف كيجيو. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. ما عرفتش كيبان لكم مزيان بحال هكا، كيجيو على شكل ورده، كيجيو مقرمشين راه باقي سخان. تلاحظوا معايا، كنتمنى يعجبوكم ان شاء الله. وبالنسبه للبنات اللي بغات تحتفظ بهم في المجمد، راه قلتها لكم في الفيديو في الاول كيف كنحتفظوا بهم. وبالنسبه اللي بغات ديرهم يطيبوا هكا بحال الا غير يتشمعوا، يشدوا راسهم وديك الساعه تخبيوهم في المجمد حتى هكا كيجيو بهم زوينين. وبالنسبه للبنات الحشوه، حيت انا ما درتش الحار، اللي كيبغي الحار راه كيزيدوا في الحشوه ديالكم. ودابا كان البنات كنتمنى الفيديو ديالي من الاعجاب ديالكم. دابا غنقول لكم السلام عليكم، وخليت لكم الراحه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.